لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. يا vas-y روح قبالة، ça va chauffer اليوم الهبالة. l'artiste راهو في حالة، راهو قاطع راهو حراقة. les kamikazes تاع البابور، رانا رايحين في ال hors-bord. vas-y قلع allez sans retour، بدات الخلعة راهو جاك l'essence. هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée. جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. حراقة واعرة علاش تعاني، ريح معنا في بلادك ماشي براني. لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. ضيف حلقة اليوم الفنان خالد محبوب، اللي عمره ما ضحك مع خالد محبوب عنده ما يضحك. أيا خليكم تشوفوا. مساء الانوار والامواج، رانا في وسط البحر. اليوم حنهضروا على موضوع حساس جدا، موضوع الحرقة. À nos côtés عندنا deux chanteurs، deux stars اللي تحبوهم. محبوب خالد، مرحبا بك، merci d'être venu. بيك انت تاني وبالجماعه الموجودين معاك وبهالجو الطيب هذا معكم. ميرسي ابي، merci d'être venu. معاكم deux témoins اللي عاشوا لحظة الحرقة، مروان وحمد، مرحبا بكم. احكيونا واش صرا لكم يعني. إيه تقلب بينا الفلوكه، إيه خلصنا l'essence، إيه طيحنا الموتور. مروان انت مازالك صغير، يعني علاش ناش نحرقه هكا، قطعت الامل في بلادك؟ في الدم راني قاطع ليا سقايتي كاش aucun espoir، كاين والو، وين ضربها ما تلصقش. يعني انت ناقص حظ ولا كيفاش؟ ناقص حظ بالبزاف، ما كاش. درت les CV، درت وين نروح ما كاش خدمة، ما كاش خدمة، ما كاش خدمة، خلاص. واش راك حاب تخدم؟ انا حاب نروح، مانيش حاب. لا يعني واش راك حاب تخدم؟ ما نخدمش. ايه بصح كنت تروح لهيك واش راح دير؟ نروح نخدم تما، نخدم. واش تخدم؟ في كلش. بلادنا تعرف، خاصة بلادنا احنا الجزائر هنا هذه وين؟ يا خويا نديك للواد، نروح للواد سوف خويا تعيش ما شاء الله. بيديروا البطاطا تماك. كاين حتعاونوا يعني؟ والله غير نعاون يا سيدي، معليش معليش. تخدم معايا البطاطا؟ نخدم معاك البطاطا. شكيتش علاه تخلي غنية ب 2 مليار تجي تخدم معايا البطاطا؟ استنى استنى، شوف الاستاذ هذا مليار، اسمح لي، الاستاذ 2 مليار، الاستاذ هذا او غنى قبلي ويعرف او يقول لك الا حنا نخدموا ب les 2 مليار. ما نخدموش 2 مليار، زعما ما عندكمش دراهم، ما كاش منها، ما عندكمش. قريب يجيبوا لنا commissaire باش نغنوا، باش ما نغنوش، باش يكون في علمك معناها المعاناة رانا نعانوا فيها احنا الفنانين يعلم بها غير ربي سبحانه. بصح معليش، بصح مش يعني باش نطلق والله نخلي لهم ال vide، ما نخليش ال vide حتى واحد خويا. احنا نغني نأدي في رسالة نقدمها في الوطن تاعي. وبالنسبة للخدمة دوكا لا دقيقة احمد خويا، بصح درك انت شحال عندك؟ 12 حرقه قلت لي. 12 علاه 12 ثلاثة ما كانش c'est bon خلاص. تكون ان شاء الله. لا 12 حرقه انا نظن يعني الخالق او يقول لكم هذا احدار يعني خلاص. بالك ما ترجعش او سلكك 12. انت محبوب يعني. عندك اهلك، عندك ماليك، عندك ماليك. معليش خويا دير اخوك الله يخليك، الله يخليك. هذا كرموصه الله يرحمه عنده كرموصه. شنو هذا اسمه هذا كرموصه؟ معليش ابي، عندنا فاصل موسيقي معاك، انت عندك كليب غنيت على الحرقة. بعد الفاصل كليب تاع ابي بهذه الاغنية نعود الى البلاتو، ان شاء الله ما يكون غير الخير، وحنا رانا هنا باش نعاونوا الناس. تحويسه في البابور. واش خالد حبيت تديهم يقلعوا لك البطاطا؟ يا خالد هما راهم حابين يقلعوا بك لاسبانيا. ارواح مروان، ارواح خليه يصوت. احمد اسمع، احمد ومروان. احمد مروان واش كاين، واش راك حاب خويا؟ شوفي اختي العزيزة انا هضرنا اش عيطينا له البارح، قلت لنا نعاونكم، عيطينا له البارح قلت لنا نعاونكم. démarrer ولا ما démarrer ش؟ 4 سوايع. وين démarrer، وين démarrer؟ اسبانيا يا خو علاش؟ دوكا هكا كيما لا حول ولا قوة إلا بالله. تعيش نفهمك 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 نفهمك. رانا في الجزائر خو، رانا وين démarrer؟ البابور يمشي. هو يمشي شحال يمشي هذا؟ ياك 4 سوايع اسبانيا. يا خويا احنا جبناكم. démarrer ولا ما démarrer؟ ريح شوف حمد. شوف معاهم. نحكي معاهم، انا شاد روحي، مش مشكل مش مشكل. اصلا كاين رجال. روح فهمك حاجه. l'essence. ما كاين والو حميده. اخويا الله يخليك، الله يحفظك يا اخو يا اخو يلا اسمع. هكذا ما حضروا. يا هكذا ما حضروا. علاش دارونا هكذا اخو؟ صح هذاك مهبول، هذاك لا تخلط فيه. ريح ريح ريح، ها نريحوا نحضروا، ها نريحوا نهضروا كي رجال كبار، كي رجال كبار، صح كي رجال. علاش علاش علاش؟ نحيدك انا نهضر معاك. فاهمك والله، فاهمك يا على اكثر الشفيه على راسي. يا مروان تعيش يا اخو تعيش، يرحم والدك. ما نهضرش معاك. هو دفق عليا déjà حتى قاسك. قاسني قاسني قاسني. يا خويا خبي ال briquet برك. تهضر معايا. الله يحفظك يا اخو. يا خويا نهضر معاك. شو كاين gendarme؟ ما كاينش. نهضر معاك les gendarmes. ما كان والو، ما كان والو، ما كان والو. قبعات الزرق. يا خويا. قبعات الزرق ولا ما تعرفهمش؟ يا خويا الله يخليك. هذا يا حد اخو. يهضر معاك. ما نعرفهمش، الله يخليك يا اخو. عندك يماك، عندك الله يرحمها. اختك يا اخو؟ اختي مزوجين بديارهم برجال. يا ربي يحفظك يا اخو، راح نعاونك يا اخوي، ارواح يا اخوي. ودي 6 سوايع، 6 سوايع يا اخو، 6 سوايع. يا اخوي نعاونك، انا نتوسط لك يا اخو، نتوسط لك، مش مشكل، ارواح اريح تعيش. تعاوني؟ نعاونك. صح. قسما بالله غير نعاونك. كيفاش راح تعاوني؟ احكي لي. ادي ما نديش انا هادو، ما عندي. معليش، لا لا، ادي ادي. ما باطل هادو يتلاوحوا. ادي رقمي يا اخو، نعاونك قسما بالله غير نعاونك، والله والله غير نعاونك. رايحين مشيت بالرقم تاعك. ما تخافيش ما تخافيش، كاينه الشمس، علاش راكي خايفه؟ خدعتونا على بالك. حنا خدعناكم. مانيش فاريها يا اخو، علاش فاريها؟ هادي اللي خدعتنا. عادي، عايش مواطن عادي في الجزائر يا اخو، الله يخليك يا اخو. ها يديكم تخدموا البطاطا، يجيكم تخدموا البطاطا. تدي دراهم بيع البطاطا. لا معليش، ما تخدمش بطاطا. كيفاش راح تعاوني؟ نخدم انا البطاطا، مش مشكل يا اخو. كيفاش راح تعاوني؟ احكي لي. يا خويا ندبر لك، واش حب انت؟ واش حب؟ حبيت نروح. تروح واش راح تدير؟ تروح؟ نروح. يا اخي لازمك دراهم، لازمك دراهم. نروح. ندبروا لك دراهم يا حبيت أخو، نروح. دراهم. عندي l'euro. يا أخويا. عندي 1500 اورو. ما نهضرش معاكم انتم. الله يخليك يا مروان، الله يخليك يا اخو. خويا تعيش أخو. تعيش، الله يخليك يا اخو، كلمي كلمي يا اخو، الله يحفظك يا اخو، الله يحفظك يا اخو. عندنا وليدات يا كنا اخو. نعاونوكم، بعد تخرجوا تبيعوا خلاص، la هيا بوليس. نروحوا. تبان باللي بيع انت ولا غابك نخرجوا تبيع. مروان. ما نبيعك. والله déjà سمعتوا كي قال لك les مروان يا gendarmes. اخو، عندي وليدات يا اخو، الله يخليك، الله عندنا يخليك. الماء، هاني vérifié ت كلش كاين. راكم حابين تروحوا démarrer موت الاسباني. خويا البابور، الله يسترك يا اخو سيد. démarrer روح. يا مستر بين، وش بك يا مستر بين؟ علاش يا اخويا؟ علاش علاش؟ موت خو بابورك هذا واحد. يا اخو تخوش يا اخو. 3 مليار دوك تروح فيها. يا اخو الله يخليك، الله يحفظك يا اخو. علاه علاه؟ اسمع يا اخو. علاه يا اخو؟ علاه؟ يا اخو يا اخو يا اخو. لا يا أخو. يحرقوا علينا البابور، خمم شويه على روحتنا شويه. خم على اولادي، عندي اولادي يا اخو، عندي اولادي يا اخو. وانا واش عندي؟ ما عنديش بلادي، روح. تعيش يا اخو، الله يخليك يا الله يحفظك شنو يا قاعد اخو. تندير؟ مروان مروان يا اخو، كلمي روحك. شنو قاعد ندير؟ تعيش، الله يسجيك يا اخو. عندك اولاد مولود عندك؟ يا ربي يا بابا. ما عندكش؟ ديك الله. الله يخليك يا اخو. ما نعرفش نعوم انا، بصح نقول لك حاب ال risque. تعيش يا اخو، كلمي كلمي روحك يا اخو، كلمي كلمي مروان، تعيش يا اخو، تعيش يا اخو. مروان عندي اولادي يا اخو، على بالك مروان. صح تعاوننا. عندي أولاد. نعاونك يا اخو، نعاونك نعاونك يا اخو، نعاونك يا اخو. واش حاب؟ واش حاب؟ حبيت نروح اسبانيا، كيفاش ندير؟ اسبانيا يا خويا، شوف لك تروح رجل اخو، متوسط لك يا اخو، ماشي هكذا. الله يخليك يا اخو، تعيش. انا عندنا اولاد، شوف والله غير عندنا اولاد، قسما بالله والله عندي. يقول لي عندي اولاد. عندي اولاد يا خويا، علاه هكذا؟ انا ما نقدرش نعوم، والله ما نعرف نعوم، والله ما نعرف نعوم، نكذب، والله ما نعرف نعوم. شويه في ربوي. واش نلصق معاه اخويا هاك déjà؟ انا نموت راجل. دير لها. كاينة بوي. غطيها غطيها يا خويا يا خويا يا خويا. خلاص عليا محروق انا. لا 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 لا، كلمي روحك، انا غير هنا. عيط عيط عيط. عيط عيط معايا، إيه! عيط عيط، دير دير. باش نعيط؟ إيه! تعيش يا اخو، الله يخليك يا اخو. صفروا. واش راح ديروا يا اخو؟ ما تعيطوا la police. انا قلت لك نعاونك يا شيخ، نعاونك يا عاونتني بيا مروان. يعني. نعاونك والله نعاونك يا اخو، علاه علاه؟ علاش راك تبيع فيا؟ مانيش نبيع، مانيش نبيع. صفر، علاش روح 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 ورانا، ما على باليش ورانا déjà سيدي فرج. روح عاود ارجع يا اخويا، الله يخليك. مولود مولود. licence وعنده licence. يا خويا. عنده licence. يا احمد يا احمد، الله يحفظك يا اخو. باش نحلف لك يا احمد، على الذلفينه يا اخو، على الذلفينه يا خويا، علاش ما نغدكش يا اخو، ما نغدكش. على ترش فيا، على ترش فيا، على ترش فيا، على ترش فيا. تعيش يا قص. تسمى شغل انت طويل وخشين زعما حبيت. مروان يا اخو، مروان تسمى انتم خشان. مروان يا اخو، تعيش مروان، ريح تعيش يا اخو، ريح ريح يا اخو، انا نعاونكم اخو. باش تعاون؟ نعاونكم، دبركم دراهم يا اخو. دينا شحال دبر البطاطا؟ ما تروحش الواد، ما تروح الواد، الجي يا اخو، دوكا من بعد نتفاهموا مش مشكل. شوف كي نوصلوا عاود رجعنا مولود، عاود رجعنا سيدي فرج يا اخو. ما تفاهمناش، ريحت رجعنا ريحت فاهم يا سيدي شوف فهمك، شوف يا اخو، شوف باش تعاوني. نعاونك يا اخي، دراهم انتم رايحين على دراهم، نعطيك دراهم يا اخو، نعطيك تعيش يا سيدي. الطوموبيل نعطيها لك، زيد حاجة اخو، نعطيك دراهم. شوف فهمك حاجة، كاين حلول يا اخو، حلول يا اخو، ندبركم دراهم مش مشكل. واش تحبوا انتم؟ عطي لهم البطاطا، عطي لهم البطاطا. ناقص ما نديروا فيزا نوصح. فيزا وشحال تكلف؟ البطاطا فيزا البطاطا. يا بسم الله. اروحوا واسلكونا يا جماعة. جدك يا حسان، نعم جدك يا حسان. يا خالد، واش نجي نحي معك البطاطا يا محبوب؟ ما هذه إلا الكاميرا المخفية تحويصة في بابور. هكذا يا سيدي فرج، يا ولادي يا ولادي، الحمد لله يا ربي راني مزيان بلادي. واش يقول الناس في رمضان قناة الجزائر تي في؟ رمضان 2016 2016 ان شاء الله خير، الجزائر خير ان شاء الله. بالنسبة للحراقه نقول يا اخي، نقول الحراقه نقول لهم غير ما تروحوش parce que بلادنا راهي شابه بزاف، و راني نهدر مانيش عارف واش راني نقول، راني غير نخلط بصح معليش. كل جزاء مانيش مركز قسما بالله. الحمد لله رجعت لولادي، راني bien الحمد لله، ماهيش حقيقة الحمد لله يا ربي. ça fait plaisir راني نتلاقى مع الاحباب الزينين، ال beau gosse هذا المافيا حسان جدو، حسان حبيبي اكبر ابليس عرفه الجزائر صراحة يعني. وليداتي اللي طواشه طواش، واعر انت واعر، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. تحياتنا لكل المتفرجين كل العالم، شكرا. اما انتم مشاهدينا الافاضل لا تنسوا غدا موعدكم كالعادة في نفس التوقيت وعلى نفس القناة الجزائر تي في مع الفنان القدير عراس. كونوا في الموعد.